السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في فقرة تصحيح امتحانات الأسدوس الرابع في مواضيع لا كونتابيليتي سوسيتي. الوغ ليكزام اللي غادي نصحو اليوم غيكون ديال موسم 2015 2016. هاد ليكزارسيس بزاف الناس لقاو فيه صعوبة، دونك انا باش نكون واضح معاكم غادي ندير لا كوريكسيون على حساب البروف مسيو الدواري. إذا l'exercice كيقول la société Info est une société anonyme constituée en date 7 janvier 2015 avec un capital de 1 200 000 dirhams par émission d'actions de numéraire de 400. بمعنى أن هذا الكابيتال مشكل من 1,200,000 درهم. كل أكسيون la valeur nominale de chaque action هي 400 درهم. Suite à la réunion du conseil d'administration, il a été demandé aux actionnaires de verser au compte bancaire de la société le premier quart du capital, alors que 1125 actions ont été versées en totalité. وركزوا مزيان في هذه الفراز. alors que 1125 actions ont été versées en totalité, ce qui dépasse le un quart du capital. En date du 20 janvier 2015, les frais de constitution réglés par chèque bancaire sont de 25 000 dirhams. Le 1er novembre 2015, la société décide de faire appel du deuxième quart. Les fonds sont versés dans le compte bancaire de la dite société. Ils sont en date du 25 novembre 2015, toujours. Les statuts mentionnent un taux d'intérêt de 9% par an pour les versements anticipés. Le règlement des intérêts sur versement anticipé se fait par chèque bancaire le 18, le 28 novembre 2015. Travail à faire, enregistrer les écritures nécessaires au journal de la société Info. Donc, هاد التمرين هذا فيه غير الكا ديال انتيسيبي، ما فيش الكا ديال غوطار وما فيش الكا ديال ان اكسيونير ديفايون، دونك فيه غير انتيسيبي. وهاد الانتيسيبي هي اللي خلقت مشاكل كبيرة للطلبة، بحكم انه في لي زيكزارسيس مرة كيحدد ليك اكسيونير مسيو اكس ولا ايكغيك ولا زد هو اللي قام بهذاك لو فيرسومون، مرة ما كيحددش ليك وكيخليها فاك، ما عارف انت واش تعتبر ان اكسيونير، واش تعتبرهم كاملين داروا هذاك لونتيسيباسيون. يعني هنا فين كيبقى نقطة الاختلاف. اذا دائما قبل ما نبدا ليكزارسيس ديالي كنمشي كنحط واحد الشيما. دونك لو كابيتال سوسيال ديال هاد الشركة هو 1,200,000. لا فالور نومينال ديال شاك اكسيون هي 400 درهم. بمعنى خاصنا نحسب لو نومبر دي زاكسيون توتال. غادي ندير لو كابيتال سوسيال سور لا فالور نومينال غتعطيني لو نومبر داكسيون اللي مكونين ليا هذاك لو كابيتال سوسيال. دونك هنا غادي تعطيني 3000 اكسيون. هاد 3000 اكسيون ما غاديش يليبيريوها الا فوا ولا اونتييرمون في لو جور دو كونستيتيسيون، غادي يبقاو يليبيريوها سولون ان كار في كل ابل. حنا هادي كنحطوها بحال هكا وعاد من بعد كنتعاملوا مع المعطيات ديال ليكزارسيس. دونك في المينيموم ليغال غادي يجينا ان كار ديال 3000 اكسيون راه هو 750 اكسيون. دوزيام كار 750، تروازيام كار 750، كاتريام كار 750. الا درت 750 في 4 راه تعطيني 3000. في لو جور دو كونستيتيسيون يعني في البروميس دابور امتى تكريات هاد لا سوسيتي في لو 7 جانفي 2015. غادي نحط في لو كونت 34 لو مينيموم ليغال، يعني 1/4 من هذاك الكابيتال. 1/4 راه هي 750 اكسيون في سا فالور نومينال اللي هي 400 غادي تعطيني 300 ألف.
600,000 غنديرها في 34 61. غيبقى ليا لو غيست اللي كيشكل 3 على 4، هي 750 في 3 في لا فالور نومينال اللي هي 400، غادي تعطيني 900. اولا غادي ندير لو مونطون دو كابيتال اللي هو 1200، مليون و 200 الف، غادي نضربها في 3 على 4 غتعطيني 900، ومليون و 200 غنضربها في 1 على 4 تعطيني 300. دونك جميع الطرق غادي يمكنوكم، ولكن افضل وسيله ولا افضل ميثود باش انكم تخدموا هي انك تخدم غير اون تيرم داكسيون، اون تيرم لو نومبر داكسيون، باش يسهل عليك الخدمه. اذا لو كابيتال دو لا سوسيتي هو مليون و 200 الف، هادي لي كريتير لي بيلي بروميس دابور. غنشوفوا في لا رياليزاسيون، قالك في لينونسي قالك alors que 1125 actions ont été versées en totalité ce qui dépasse le 1/4 du capital. بمعنى انهم هما داروا لابيل في هذاك النيميرو دو كونت، داروا 34 61، بغاو لو مينيموم ليغال اللي هو 300 الف. شحال من اكسيون؟ 750 اكسيون. هنا فين كيفيدني الخدمه بلي زاكسيون. مي في لا رياليزاسيون لقاو انه جات لابونك 1125 اكسيون، حنا راه كنا طالبين غير 750، جاتنا 1125. اذا شحال زايده؟ غادي نشوف لي كريتير دو لا رياليزاسيون، غنكتب لا بونك شحال دخلها من اكسيون، دخلتها 1125، غنضربها في سا فالور نومينال ديال شاك اكسيون اللي هي 400، غادي نحصل على 450 الف. دونك لا بونك دخلتها 450 الف. باش انا انيلي لو كونت ديال 34 61 انا ديجا كاتب فيه او بروميس دابور كاتب فيه 300، دونك غنكريديتي 300. لا بارتي اللي بقات زايده راه ان مونطون اونتيسيبي ديال 150 الف. كيفاش حصلت على 150 الف؟ انا عندي غادي نغيزوني اون تيرم داكسيون، جاتني 1125 اكسيون، ديجا انا كنت داير الطلب على 750، دونك لا ديفيرونس غنضربو في لا فالور نومينال غيعطيني 150 الف. لي فري دو كونستيتيسيون راه باينين، غنديبيتي لو كونت او نديبيت لو كونت فري دو كونستيتيسيون، نيميرو دو كونت ديالو 21 11 افيك لا بنك اي اون كريديت لا بنك 51 41 بلو مونطون اللي عطانا. من اسهل لي زوبيراسيون اللي غادي يتواجدوا في هاد لا كونطابيليتي هي ليكريتور ديال الفري و ليكريتور ديال لابيل، هادو غيست كونستانت يعني ما كيتبدلوش، كتبقى نفس ليكريتور. اعيد في البروميس دابور درنا 34 61 بلو مينيموم ليغال اللي هو 300 الف، درنا مليون و 200 في 1 على 4 عطاتنا 300. لو غيست يعني كابيتال نو ابلي 11 19 مليون و 200 في 3 على 4 900، دونك لو كابيتال سوسيال هو مليون و 200 الف بروميس دابور. في لا رياليزاسيون كانت عندنا لا بنك قلنا شحال دخلها من اكسيون 1125 في 400 عطاتنا 450، اون كريديت لو كونت 34 61 بداكشي اللي درنا سولون المينيموم ليغال، داكشي اللي درنا ليه حنايا مثلا، داكشي اللي قلنا اللي نجيبو لينا. لو غيست قلنا انها بارتي اونتيسيبي. في 20 في شهر واحد يعني 20 في شهر واحد 2015 خلصنا لي فخي دو كونستيتيسيون 25000. لو 1er نوفمبر 2015 la société a décidé de faire le deuxième appel. اي اكريتير ديال الابيل دائما لوبيراسيون ما كتبدلش، دائما لو كونت اللي كاين في الديبي هو 34 62 اي اون كريديت 11 19 بلو مونطون ديال ان كار مليون و 200 الف في 1 على 4 راه غيعطيني 300، دونك هو اللي في لي بيلي غادي ندير لابيل دو دوزيام كار. في لا رياليزاسيون نهار 25 في شهر 11 2015 غادي نشوف. دونك انا درت لابيل ديال 300 الف في 34 62، غنجيب هذيك 34 62 غنجيبو الكريدي باش نانيليه، غنجيبو بنفس المونطون. غنشوف البنك شحال غتدخلها، البنك ما غتدخلهاش 300 الف. علاش؟ حيتاش كاين واحد لو مونطون ديجا اونتيسيبي سجلته نهار 7 في شهر واحد، درتو في الكريدي 44 68 150. اذا هذوك لي زاكسيونير جابوا كوم مونطون زايد 150. دابا ما غيجيبوش ما غيجيبوش 300 كامله، غيجيبوا غير 150، و 150 هما ديجا جايبينها اونتيسيبي، بمعنى جابوها ماشي في وقت، جابوها قبل الوقت. ملي وصل الوقت راه خاصني نديبيتي ليهم هذيك 44 68 ب 150، راني كاتبها بالاحمر باش تبان.
دونك لا بنك غادي يدخلها غير لو ريست اللي هو 150. وهذا المونطون اونتيسيبي لا سوسيتي قررت انها تعطيهم دي زانتيري كتشجيع. دونك العكس، الا شي واحد تعطل لا سوسيتي كتابليكي عليه لي زانتيري وكتابليكي عليه لي فري دو روطار. و الا كان اونتيسيبا بمعنى ان خاصها تشجعو، خاصها تعطي واحد لي زانتيري. هاد لي زانتيري في لوكا ديال اونتيسيبي كيكونوا شارج على لونتربريز. داكشي علاش كنسجلوهم في شارج فينونسي 63 11. نيميرو لانتيتولي ديال هاد لاكونت هي انتيغي سور امبران اي ديت. الاشكال اللي كيوقع هنا هو كيفاش غادي نحسب انا هاد لانتيري. هما عطاونا في ليكزارسيس اننا غادي نحسبوه هادوك لي زانتيري سون ريمينيغي ا 9% في العام. لو مونطون دونتيسيباسيون هو اللي في نيميرو د كونط 44 68 هي 150. دونك هذا هو المونطون. قالت لنا كيفاش نحسبوا لا ديغي. غنحسبوا لا ديغي من نهار جابوا لينا الفلوس حتى النهار اللي كان من المفروض انهم يجيبوهم. اذا من 7 في شهر واحد حتى ل 25 في شهر 11. ماشي 28 في شهر 11، 25 في شهر 11. حيتاش لا سوسيتي دارت لابيل في واحد في شهر 11 باش هما يجيبوهم في 25 في شهر 11. دونك 25 في شهر 11 كان لو فيغمون ديال هذاك لو ريست ديال الابيل في لا بنك. اذا لا ديغي من 7 في شهر واحد، لا ديغي من 7 في شهر واحد حتى ل 25 في شهر 11 دائما في نفس السنة 2015 راه هي 322. وباش ما تغلطوش كناخد كل شهر لو نومبر اكزاكت دي جور اللي كاينين فيه. شهر واحد 31، فيفري 28، مارس 31، افريل 30 et ainsi de suite. دونك غادي ندير 15 150 ألف 9% في 320 على 360 322 على 360 غادي تعطيني كوم مونطون دو لانتيري 12075 درهم. غادي ندير في الديبي 63 11 وفي الكريدي باغ لا بنك في لا دات ديالها راه هي 28 11. في لو كا باغ اكزومبل كون كانت لا ليبيراسيون في 1 جونفي 2015 ولا رياليزاسيون دو دوزيام كار كانت في 30 11 2015، هنا ما غاديش نحسب بلي جور، غنحسب بلي موا. غنحسب شحال عندي من موا. شنو غادي ندير؟ غادي ندير جونفي فيفري، جونفي فيفري، مارس افريل ماي جوان جويي اوت سبتمبر اكتوبر نوفمبر. يعني شحال عندي 11. غادي ندير 150 ألف 9% في 11 على 12 11 سور 12 صافي. الا كان عندي اون تيرم دو موا وما كنحسبش لا ديغي، مثلا كنبقى نحسب بلي جور ونحسب كل شهر شحال فيه، لا، ملي كيكون عندي بلي موا كنحسب بلي موا وكنقسم على 12 وكنعتبر شهر عادي. الشهر كامل راه واحد، سوا فيفري سوا جونفي، راه كناخد شهرين. واضح؟ اما في لوكا الا كانت لا ديغي كتبدا من وسط الشهر بحال هذا الكا ديال 7 في شهر واحد حتى ل 25 في شهر 11، راه خصني نحسب بلي جور. وكيفاش غادي نبدا؟ غادي ندير شهر واحد شحال فيه من يوم؟ فيه 31. دونك غادي ندير 31 ناقص 7 زائد 28 فيفري زائد 31 في مارس زائد 30 في افريل زائد 31 في ماي زائد 30 في جوان زائد 31 في جويي اي اوت زائد 30 في سبتمبر زائد 31 في اكتوبر زائد 25 ديال شهر 11. لو توتال غيعطيني هو 322 جور. نتمنى يكون واضح. ان اكزامبل اخر باش تفهموا ان نفس الشيء عندنا. دونك لا سوسيتي ا بي اس ايت اون سوسيتي انونيم تشكلات لنا في لا دات ديال 1 في شهر 6 في ليكزارسيس 1 افيك ان كابيتال دو 8000 800,000 dirhams composé de 8000 actions en numéraire. Donc directement on peut déduire le montant de chaque action اللي هي 800,000 على 8000 غتعطيني 100 درهم. Suite à la réunion de conseil d'administration, il a été demandé aux actionnaires de verser au compte bancaire de la société le premier quart du capital. يعني في le même jour de constitution طالبوا منهم انهم يليبيريو لينا
le minimum légal ou le premier quart du capital. Alors que 3000 actions ont été versées en totalité, ce qui dépasse le minimum légal. إلا لاحظتوا نفس لي نونس، نفس الجمل، نفس كل شيء. يعني هما داروا الابيل شحال الربع ديال 8000 اكسيون؟ هي 2000 اكسيون. لو مينيموم ليغال غنديروا 8000 على 4 هي 2000 اكسيون، ولكن هما لقاو ان جات 3000 اكسيون. شحال المونطون انتيسيبي؟ 3000 ناقص 2000 اللي هي 1000 اكسيون، سو كي ديباس لو مينيموم ليغال اللي هو 1 على 4 اللي هي 2000 اكسيون. في لا دات ديال لو 5 جوان 1, les frais de concession réglés par chèque bancaire de 13 000 dirhams. Le premier 10-1, un appel pour le versement du deuxième quart. يعني هنا غتكون les critères du deuxième quart a été communiqué aux actionnaires et soit avec une durée limite du 15 jours. Donc حدوا ليهم 15 يوم باش يجيبوا الدوزيام ابل. في le 16-10 يعني 16 octobre 1, tous les actionnaires ont répondu à cet appel. Travail à faire ou enregistrer les écritures nécessaires au journal de la société. هنا غادي نشوفوا لي كريتير ديال اللي في الجورنال اللي غنديرو في هاد لوكا. دائما في البروميس دابور غادي نديرو 34 61 بلو مينيموم ليغال ديال 800000 اللي هو 200000. دونك 800 في 1 على 4 200000. لو غيست يعني لو كابيتال نو ابلي 11 19 هي 800 في 3 على 4 هي 600. لو كابيتال سوسيال هو 800 غنديرو في الكريدي نيميرو دو كونت ديالو 11 11. Au même date عندنا لا ليبيراسيون ولا لا رياليزاسيون دي زابور. لقينا في لا بنك دخلها 3000 اكسيون، دونك 3000 فوا لا فالور نومينال دو شاك اكسيون اللي هي 100 درهم غتعطينا 300000. بارتي في الكريدي اون كريديت لو كونت 34 61 بداكشي اللي كنا مسجلين فيه في البروميس دابور 200000. لو غيس راه بارتي انتيسيبي 44 68 100000. لو 5 جوان 1 عندنا لي فري دو كونستيتيسيون، دونك on débite le numéro de compte 21 11 et on crédite le numéro de compte de la banque بالثمن ديال 13000. غنمشيو دابا لا دات ديال ابل دو دوزيام كار 1 اكتوبر 1. قلنا دائما في لابيل راه كنديرو 34 62 في الديبي 11 19 في كريدي بمونطون ديال 1 كار دوزيام كار 200000. au moment de la réalisation يعني في 16 في شهر 10 1 غادي نكريديتي اول حاجه 34 62 100000 ب 200000 عفوا. هنا كاين واحد الخطا غير متعمد، دونك 34 62 راه فيها 200000 يعني داكشي اللي درت ليه لابيل هو اللي غادي نحطو تمايا. درت لابيل 200 غادي نحط 200. غنشوف دابا البنك شحال دخلها. لا بنك غادي يدخلها غير 100000 يعني غير 1000 اكسيون. علاش ما دخلتهاش 2000 اكسيون؟ حيتاش ديجا هما في لا دات ديال 1 في شهر 6 ديجا جابوا لينا واحد 100000 زايده. دونك دابا ما يمكنش يجيبوا 200000. علاش؟ لا جابوا 200000 وهما ديجا جايبين 100 راه غتولي 300000 وحنا دايرين لابيل غير ديال 200. دونك في 34 62 كاينه 200 في لا بنك غتكون غير 100 حيتاش 100 ديجا هما جايبينها اون ديبيت لو نيميرو دو كونت 44 68 ب 100000. دونك هادي لي بيلي رياليزاسيون دي دوزيام كار. رومارك هادي اخر حاجه غنختمو بها، ان les versements anticipés peuvent donner droit soit à des intérêts soit au premier dividende si les statuts prévoient l'un ou l'autre cas. بمعنى كاينين دي زيكزارسيس كيتحطوا لي مع بعضياتهم. يعني كتكون ليكزارسيس نيميرو 1 خاص بلا كونستيتيسيون وليكزارسيس نيميرو 2 خاص بلافيكتاسيون دي ريزولطا وكيكونوا نفس لي زانفورماسيون. يعني هذيك لافيكتاسيون كتكون تابعه لهذيك الشركه نفسها اللي درتي ليها انت لا كونستيتيسيون. وهذاك لا كونستيتيسيون باغ اكزومبل في هذا المثال اللي خدمنا في بدايه الفيديو كانت فيه واحد لا بارتي انتيسيبي. دونك السؤال هو واش هذيك البارتي انتيسيبي غندخلها في لانتيغي ستاتيتير ديال بروميي ديفيدون ولا لا. دونك هنا كيكون على حساب ستاتي ديال الشركه واش هما محددين لك ان اي بارتي انتيسيبي
غادي تخلص في لي زانتيري بحال ليكزارسيس نيميرو 1. دونك ليكزارسيس نيميرو 1 كنا عطيناهم دي زانتيري، وهما اللي سجلنا في 63 11. كيقول لك سوا ياخذوا دي زانتيري، الا ما خداوش دي زانتيري سوا يكون عندهم لو دروا فاش في البروميي ديفيدوند، يعني يكون عندهم بارتي من الريزلتا، كيكون هذيك البارتي اونتيسيبي كيتخاد بعين الاعتبار انها خاصها تدخل في لو كالكول ديال البروميي ديفيدوند. اذا اللي تركزوا عليه نتوما هو الا تعطاك كوم نوت بيان ولا غومارك ولا شي حاجه في ليكزارسيس باش انك تعطي هذاك المونطون اونتيسيبي، تعطيهم لو دروا في البروميي ديفيدوند، راك خاصك تحسب بيه. ما قال لك والو ما تخدمش بيه، يعني هذيك البارتي ديال اونتيسيبي ما تعطيهاش لي زانتيري ستاتيتير ديال البروميي ديفيدوند. واضح؟ في نفس الشيء في لي زانتيري، في لا ريمينيراسيون ديال لي زانتيري في ليكزارسيس، هذيك اصلا واضحه. الا ما عطاكش واحد لوطو دانتيغي باش دير لا ريمينيراسيون ديال البارتي اونتيسيبي، راه ما غديرهاش. عطاك بحال الكال اللي عطانا حنا 9%، دونك راه غادي تعرف ان خاصك تعطيهم دي زانتيري. دونك غادي نحاول نكمل لكم باقي الامتحانات اللي مازال مصح، اللي مازال عندكم فيهم مشكل. غير حاولوا توضعوا لي في كومونتير، ولا تعطيوني اشمن ديال اشمن عام وديال اشمن بروف. دونك هكا باش تسهل عليا انايا الخدمه ونعرف فين عندكم مشكل. بون كوراج.